بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا بنت سيد الأنبياء، السلام عليك يا بنت صاحب الحوض واللواء، السلام عليك يا بنت من عرج إلى السماء ووصل إلى مقام قاب قوسين أو أدنى. السلام عليك يا بنت نبي الهدى وسيد الورى ومنقذ العباد من الردى. السلام عليك يا بنت صاحب الخلق العظيم والشرف العميم والآيات والذكر الحكيم. السلام عليك يا بنت صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المشهود. السلام عليك يا بنت منهج دين الإسلام وصاحب القبلة والقرآن وعلم الصدق والحق والإحسان. السلام عليك يا بنت صفوة الأنبياء وعلم الأتقياء ومشهور الذكر في السماء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت خير خلق الله وسيد خلقه وأول العدد قبل إيجاد أرضه وسماواته وآخر الأبد بعد فناء الدنيا وأهله، الذي روحه نسخة اللاهوت وصورته نسخة الملك والملكوت وقلبه خزانة الحي الذي لا يموت ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت المضلل بالغمام سيد الكونين ومولى الثقلين وشفيع الأمة يوم المحشر ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت سيد الأوصياء، السلام عليك يا بنت الإمام الأتقياء، السلام عليك يا بنت ركن الأولياء، السلام عليك يا بنت عماد الأصفياء، السلام عليك يا بنت يعسوب الدين، السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين، السلام عليك يا بنت سيد الوصيين، السلام عليك يا بنت قائد البررة، السلام عليك يا بنت قامع الكفرة والفجرة، السلام عليك يا بنت وارث النبيين، السلام عليك يا بنت خليفة سيد المرسلين، السلام عليك يا بنت ضياء الدين، السلام عليك يا بنت النبأ العظيم على اليقين، السلام عليك يا بنت من حساب الناس عليه والكوثر في يديه والنص يوم القدير عليه ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت من قاد زمام ناقتها جبرائيل وشاركها في مصابها إسرافيل وغضب بسببها الرب الجليل وبكى لمصابها إبراهيم الخليل ونوح وموسى الكليم في كربلاء الحسين الشهيد الغريب. السلام عليك يا بنت البدور السواطع، السلام عليك يا بنت الشموس الطوالع
ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت زمزم وصفاء. السلام عليك يا بنت مكة ومنى. السلام عليك يا بنت من حمل على البراق في الهوى. السلام عليك يا بنت من حمل الزكاة بأطراف الردى وبذلها على الفقراء. السلام عليك يا بنت من أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. السلام عليك يا بنت من ضرب بسيفين. السلام عليك يا بنت من صلى قبلتين. السلام عليك يا بنت محمد المصطفى. السلام عليك يا بنت علي المرتضى. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء. السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى. السلام عليك وعلى جدك محمد المختار. السلام عليك وعلى أبيك حيدر الكرار. السلام عليك وعلى السادات الأطهار الأخيار، وهم حجج الله على الأقطار، سادات الأرض والسماء، من ولد أخيك الحسين الشهيد العطشان الظمآن، وهو أبو التسعة الأطهار، وهم حجج الله في الشرق والغرب والأرض والسماء، الذين حبهم فرض على أعناق كل الخلائق المخلوقين للخالق القادر السبحان. السلام عليك يا بنت ولي الله المعظم. السلام عليك يا عمة ولي الله المكرم. السلام عليك يا أم المصائب يا زينب، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيتها الصديقة المرضية. السلام عليك أيتها الفاضلة الرشيدة. السلام عليك أيتها الكاملة العالمة العاملة. السلام عليك أيتها الكريمة النبيلة. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك يا من ظهرت محبتها للحسين المظلوم في موارد عديدة، وتحملت المصائب المحرقة للقلوب مع تحملات شديدة. السلام عليك يا من حفظت الإمام في يوم عاشوراء في القتلى، وبذلت نفسها في نجاة زين العابدين في مجلس أشقى الأشقياء، ونطقت كنطق علي عليه السلام في سكك الكوفة وحولها كثير من الأعداء. السلام عليك يا من نطحت جبينها بمقدم المحمل إذ رأت رأس سيد الشهداء، ويخرج الدم من تحت قناعها ومن محملها بحيث يرى من حولها الأعداء. السلام عليك يا تالي المعصوم. السلام عليك يا ممتحنة في تحملات المصائب كالحسين المظلوم، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيتها البعيدة عن الأوطان. السلام عليك أيتها الأسيرة في البلدان.
السلام عليك أيتها المتحيرة في خرابة الشام. السلام عليك أيتها المحيرة في وقوفك على جسد سيد الشهداء، وخاطبت جدك رسول الله صلى الله عليه وآله بهذا النداء: صلى عليك مليك السماء، هذا حسين بالعراء، مسلوب العمامة والرداء، مقطع الأعضاء، وبناتك سبايا، وإلى الله المشتكى. وقالت: يا محمد، هذا حسين تسفي عليه ريح الصبا، مجذوذ الرأس من القفا، قتيل أولاد البقايا، وحزناه عليك يا أبا عبد الله. السلام على من تهيج قلبها للحسين المظلوم العريان، المطروح على الثرى. وقالت بصوت حزين: بأبي من نفسي له الفداء، بأبي المهموم حتى قضى، بأبي العطشان حتى مضى، بأبي من شيبته تقطر بالدماء. السلام على من بكت على جسد أخيها بين القتلى، حتى بكى لبكائها كل عدو وصديق. السلام على من تكفلت واجتمعت في عصر عاشوراء ببنات رسول الله وأطفال الحسين، وقامت لها القيامة في شهادة الطفلين القريبين المظلومين. السلام على من لم تنم عينها لأجل حراسة آل رسول الله في طف نينوى، وصارت أسيرا بيد الأعداء. السلام على من ركبت بعيرا بغير وطاء، ونادت أخاها أبا الفاض بهذا النداء: أخي أبا الفاض، أنت الذي أركبتني إذا أردت الخروج من المدينة. السلام على من خطبت في ميدان الكوفة بخطبة نافعة حتى سكنت الأصوات من كل ناحية. السلام على من احتجت في مجلس ابن زياد باحتجاجات واضحة، وقالت في جوابه ببينات صادقة، إذ قال ابن زياد لزينب سلام الله عليها: كيف رأيت صنع الله بأخيك الحسين؟ قالت: ما رأيت إلا جميلا. السلام عليك يا أسيرة بأيدي الأعداء في الفلوات، ورأيت أهل الشام في حالة العيش والسرور ونشر الرايات. السلام على من أدخلوها في مجلس يزيد مع الأسراء من آل رسول الله. وقال علي بن الحسين عليه السلام ليزيد: يا يزيد، ما ظنك برسول الله صلى الله عليه وآله لو رآنا على هذه الحالة؟ ثم قالت أم المصائب زينب ليزيد تقول غير متأثم ولا مستعظم: لأهلوا واستهلوا فرحا، ثم قالوا: يا يزيد لا تشل، منتحيا على ثنايا أبي عبد الله سيد شباب أهل الجنة، تنكتها بمخصرتك.
ثم قالت: ولئن جرت علي الدواهي مخاطبتك وإني لأستصغر قدرك وأستعظم تقريعك وأستكثر توبيخك، لكن العيون عبرا والصدور حرا. ألا فالعجب كل العجاب من إقدامك على قتل حزب الله النجباء بحزب الشيطان الطلقاء. ولئن اتخذتنا مغنما لتجدنا وشيكا مغرما، حين لا تجد إلا ما قدمت يداك، وما ربك بظلام للعبيد. فإلى الله المشتكى وعليه المعول في الشدة والرخاء. فكد كيدك واسع سعيك وناصب جهدك، فوالله لا تمحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا تدرك أمدنا ولا ترخص عنك عارها. وهل رأيك إلا فندا وأيامك إلا عددا وجمعك إلا بددا. يا يزيد أما سمعت قول الله تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. وحسبك بالله حاكما وبمحمد صلى الله عليه وآله خصيما وبجبريل ظهيرا. ثم قالت: الحمد لله الذي ختم لأولنا بالسعادة والمغفرة ولآخرنا بالشهادة والرحمة، إنه رحيم ودود وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصلى الله على محمد وآله وأهل بيته الطاهرين الأئمة المعصومين، آمين يا رب العالمين.